Bonjour à tout le monde. Assalamu alaikum jami'an. Aujourd'hui, nous allons parler de conjugaison du verbe du premier groupe. اليوم نتحدث عن كيفية تصريف أفعال المجموعة الأولى. بمعنى أنا عاوز أكون جملة ومعايا السوجي اللي هو الفاعل. السوجي بيكون عبارة عن الضمير je أو tu, il, elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. أو السوجي ممكن يكون اسم شخص أحمد، سامي، منى وهكذا. ممكن يكون اسم عام زي le professeur, le médecin, l'artiste, le journaliste. أي حد من اللي قلناهم ينفع يكون سوجي، لكن احنا بنصرف الفيرب مع لو برونوم اللي هو الضمير، لأن بعد كده بيكون التصريف قياسي على الضمائر. بمعنى إن لما بصرف الفيرب مع لو بروفيسور المدرس كأني بصرف الفيرب مع الضمير il، وهكذا مع كل الأسماء. كل اسم من الأسماء إما بيساوي il هو أو elle هي أو il avec s هم أو elle avec s هن. النهارده بنتكلم عن تصريف فيرب بروميير جروب، يعني المجموعة الأولى المنتهي ب ER، زي فيرب parler. parler فعل مجموعة أولى بمعنى يتحدث. علشان أصرف الفيرب وأعمل جملة هقول مثلا مع الجو je parle. أول حاجة بعملها بشيل من الفيرب علامة المجموعة وهي ER وبضيف مع الجو E. لو مع tu بشيل ER وبحط ES يبقى tu parles. لو مع il أو elle بشيل ER وأحط E يبقى il parle elle parle. لو مع nous بشيل ER وأحط ONS nous parlons. ولو مع vous بشيل EN وأحط EZ وأقول vous parlez. ولو مع il avec S أو elle avec S بشيل ER وأحط ENT وأقول il parle elle parle. وده بيحصل مع جميع أفعال المجموعة الأولى كاملة ما عدا فيرب هنتكلم عنه بعد كده تباعا. لكن دلوقتي كلنا نقدر نجرب اكسرسيس نعمله مع نفسنا بتصريف نفس الضمائر تتصرف مع فيرب اسمه travailler. فيرب parler اللي احنا صرفناه بمعنى يتحدث je parle français. ممكن أسألك vous parlez français؟ حضرتك بتتكلم فرنسي؟ تقول لي oui je parle français. أما دلوقتي هناخد فيرب travailler نصرفه مع نفسنا ونعمل عليه تجربة comment conjuguer verbe du premier groupe. Au revoir.